طيب في الفيديو ده هقول لكم على كام حاجه تشجعكم ان انتوا تلعبوا رياضه سواء في البيت او في الجيم، وان انتوا ما تكسلوش عن الموضوع ده، لانه من اكبر المشاكل اللي بتواجهنا ان احنا بنتشجع ونرجع نكسل وبعدين نتشجع ونرجع نكسل. فهنتكلم بسرعه عن ازاي نبدا نلعب رياضه وبعدين ان احنا ما نكسلش ان شاء الله. اول حاجه عشان تبداي تلعبي رياضه سواء في البيت او في الجيم، او ان انت تعملي نشاط حركي وتواظبي عليه لنفسك، لازم تبداي ان انت تبصي على جسمك، على شكلك. يعني لازم تبداي تركزي هو جسمك عامل ازاي، تبصي على جسمك بطريقه مختلفه في المرايه، انه انا ليه مثلا رجلي شكلها اتغير، ليه بطني شكلها اتغير، ليه دراعي مثلا ما بقاش ظريف زي الاول. يعني ايا كان تغيير، او ليه اصلا شكله كده وانا سايباه كده، لان هو كل حد فينا عنده انرجي جواه هيطلعها لما يبدا يستخدمها، ان هو يركزها في حاجه معينه. فلما نبدا نركز مع شكل جسمنا، مش ان احنا نكرهه تماما. يعني انا نفسي لما ببص لشكل الستريتش ماركس مثلا، او لعلامات التمدد بتاعه الحمل، او ببص مثلا لانه سكين ما بقاش زي الاول عشان انا جبت توأم وقبلها كنت جبت نور، مش كارهه ده خالص، بالعكس انا حابه جسمي زي ما هو. بس في فرق بين ان انا ابقى كاره او متقبل نفسي جدا، وبين ان انا اسيب نفسي في حاله مش صحيه، او الحاله دي ممكن تبقى اسوأ. يعني احافظ على اللي اقدر احافظ عليه، او اوصل نفسي لاحسن صوره من شكل جسمي او من شكلي. فاول حاجه ان انا ابدا ابص لنفسي، مش ان انا اكره شكل جسمي، ده غلط. لا، انا حابب نفسي بس انا ممكن اكون احسن. احنا مختلفين، كلنا مش زي بعض، اشكال جسمنا مش زي بعض، طبيعه جسمنا مش زي بعض، بس انا ممكن اكون احسن. يعني ممكن يكون عندي بطني موجوده بس مش اوحش حاجه، مشدوده شويه، مش تخينه على الاقل، ما فيهاش دهون. يعني لو فيها الجلد مش بيرفكت بس ما فيهاش دهون، عشان اعرف البس براحتي. لو انا يعني اتربيت وكبرت تخينه، اسيب نفسي كده؟ لا، في وقت، انا في فرصه، ممكن دلوقتي اعرف اركز مع نفسي. يبقى اول حاجه ان انا ابدا ابص لنفسي، ابدا اركز مع شكل جسمي. بعد كده ابدا اخد نفسي بقى لخطوه ان انا هغير حاجه. ممكن ابدا من البيت، مش دي احسن حاجه دايما، بس في ناس ما عندهاش وقت، في ناس ما تقدرش على فلوس الجيم، او في ناس احبطت من كتر ما دفعت الفلوس وما واظبتش. فابدأي بالبيت، ابدأي ان انت اعملي رقصي مثلا نص ساعه في اليوم، بيلي دانسينج، رقص شرقي او زومبا، او اعملي اي تمارين. في تمارين كتيره قوي على اليوتيوب، او تابعوا فتنس انفلونسرز واعملوا تمارين في البيت. تبقوا محددين لنفسكم ربع ساعه في البيت، هعمل ده كل يوم، حاجه بسيطه قوي. في تمارين بتتعمل بسيطه قوي وانتوا قاعدين، في تمارين ممكن تعمليها اول ما تصحي من النوم على السرير، لايك 5 دقائق كده، كام حاجه لبطنك وظهرك، وبعد كده تبداي تعملي كام تمرين تاني 5 دقائق. لو عملتي 10 دقائق، ربع ساعه كل يوم. المهم في الرياضه المواظبه. كواليتي طبعا مهمه جدا، نوعيه التمرين، بس المواظبه مهمه جدا. حتى لو عملتي حاجه مش صح يعني 100%، بس المهم جدا ان انتوا تواظبوا. فيبقى احنا دلوقتي بدأنا. انت على فكره لما تبدأي من البيت هتلاقي، او انت برضو لما تبدأ من البيت وتلاقي ان جسمك بيستجيب، فتقول لنفسك ايه ده، طب انا لو رحت الجيم بقى، او ان انا اتمرنت مع ترينر متخصص فاهم انه ازاي يغير شكل جسمي، الموضوع هيفرق. سواء ان انا رفيع او تخين برضو، عشان انا في ناس بتقول لي عن الموضوع ده ليه مش بتكلم عن موضوع النحافه. على فكره النحافه اصعب كمان من ان انا اخس، ان انا اتخن، واتخن مش اتخن دهون، اتخن عضلات، اتخن بشيب كويس. فده بيحتاج ترينر وبيحتاج حد تغذيه شاطر. فالموضوع والناس اللي هي رفيعه بتخاف تتمرن، مع انه اهم حاجه ليها التمرين. يعني مهم جدا ان احنا نتمرن. طب انا دلوقتي بدات ابص لجسمي بشكل مختلف في موضوع الجيم بقى، لانه انا نفسي بيحصل لي الموضوع ده على فكره غصب عننا، احنا مشغولين وعندنا 100,000 حاجه، وساعات بتبقى يعني بتقول لنفسك طب انا ما فيش وقت، او انا كده كده مش هعمل حاجه بيرفكت، او انا كده كده عارف اني هكسل بعدها بكام يوم. لا، انزل وخلاص. انزلي شنطتك، ازازه ميه، فوطه، مش لازم الحاجات تبقى اخر شياكه على بعض. اتعودي ترفعي شعرك، اتعودي ما تنزلي كده من غير ميك اب، من غير اي حاجه، مش حاطه اي حاجه ولا اي حاجه ولا حتى في عينيا كده. انزلي كده نازله تتمرني، حبي شكلك كده، حبي. انا عن نفسي ما كنتش بحب شكلي وشعري مرفوع، بدات احبه. حبي نفسك يعني زي ما انتي، يعني حبوا شكلكم زي ما هو. انزلي اتمرني، روحي الجيم، ما تركزيش الناس بتبص عليكي، فكري في انه حاجه واحده بس،
كل الناس اللي جسمها بيرفكت دي ما اتولدتش كده، هم جسمهم كان يا اما عادي يا اما وحش، واشتغلوا على نفسهم خلوه كده. يعني هو بدأوا من الصفر ووقعوا ووقفوا واتمرنوا غلط واحبطوا ورجعوا وكملوا. المهم في الاخر لما توصلي لنتيجه اتمسكي بالنتيجه دي، كملي عليها. شوفي حد يشجعك، مش انه حد لازم يروح معاكي الجيم، لانه من المشاكل الكبيره قوي اللي بتواجهنا ان احنا لا انا هروح مع واحده صاحبتي، احنا هنجمع بعض ونروح. الموضوع ده بيخلي انه ما تعتمدوش على حد في ان انتوا تروحوا الجيم، لكن خلوا حد يشجعكم. لو في حد هيشجعكم، ترينر، فيتنس انفلونسر، لو واحده صاحبتك، بس مش معنى كده ان هي لو هي مش رايحه الجيم يبقى انت ما تروحيش، لا. يعني حاولوا في موضوع الجيم ده تعتبروه فسحه، تعتبروه اجازه، تعتبروه حاجه كده انتوا بتعملوها علشان نفسكم. مش مهم يتعمل بيرفكت، المهم المواظبه. بعد كده هتحبوا. كسلت يومين ثلاثه خلاص ما اقولش بقى خلاص ما انا كده كده كسلت فكده كده بوظت، لا، ارجع اكمل، اروح اعمل حاجه في البيت حتى لو بسيطه واواظب عليها. اليوم اللي ما اقدرش اروح فيه الجيم اعمل حاجه في البيت. الجيم هيشجعكم ان انتوا تشربوا ميه، هيشجعكم ان انتوا تبصوا اصلا على نفسكم وتبصوا على شكلكم، فالموضوع ده هيفرق معاكم قوي على المدى البعيد ودلوقتي كمان. فبس شجعوا نفسكم وشجعوني ويلا بينا.